السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خوتي، اليوم جبت لكم هاد الحلوة تاع القهوة تاع العشيه، ولا même تقدروا ديروها في القهوة تاع الصباح. علاش لا؟ لا انسان راهو congé قاعد normal يقدر يديرها، ولا راهم campé. حاجة سهله، ما ديمونديش بزاف امور وما ديمونديش بزاف الوقت، وعلى بالي بلي تعجبكم بزاف. وكاين الناس ديمونداو لي les cookies، انا اخترت ندير لكم هذا الكاطو المشقوق ولا حلوة المشقوقه كيما حبيتو تسموها. Je préfère كي ندير هادو ولا ندير les cookies خير، parce que علاش؟ فيها ابسط الامور وفيها بزاف مقادير تلقاهم في كل دار. خاوتي، قبل ما نشوفوا الوصفة هذه، صلوا على حبيب المصطفى ونروحوا نشوفوا المقادير اللي فيها. في هاد ال récipient حطيت غير حبه ولاد الدجاج، لازم تكون la température ambiante. نزيدو لها هاد الكاس غير ربع تاع السكر، sucre cristallisé، نخلطوه شوية برك هكذايا، ومن بعد نديرو له غير رشه تاع ملح صغيرة برك، هذا ما كان. ومن بعد نخلطوه شويه، نزيدو له la vanille. Bon، انا ما عنديش la vanille en poudre، درت toujours la vanille اللي عندي liquide. كيف كيف على كل حال، واحد تجيني بزاف بنينه. ونزيدو لها نص كاس تاع زيت ونخلطو كلش مع بعض، ومن بعدك نزيدو لهم النواشف. هنا كيما راكم تشوفوا راني حنزيد كاس تاع النشا ولا la maïzena، ماشي كاس complet، راح نديرو كاس غير ربع، ونزيدو لهم زوج مغارف ملح تاع الكاكاو ومغرفه واحدة تاع الخميره الكيميائية ولا la levure chimique، juste تكون شوية معمره. نخلوه شوية في ال sachet هذاك، ماشي بزاف، يا ربي 1 2 غرام، هذا ما كان، déjà شكاره فيها 10 غرام. نصفوهم في ال passoire اي الصفايه، ومن بعدك نعاودو نخلطو كلش مع بعض حتى تولي لك عجينه. Voilà، تولي لك عجينه très lisse كيما راكم تشوفوا هنايا، toujours مازالها دايبه. حنا واش راح نديرو؟ نديرو كاس معمر تاع الفرينه، voilà، يكون ممسوح من الفوق، نحطوه مع نخلطو كلش مع بعض كيما راكم تشوفوا. استغنيت على ال fouet، parce que ال fouet كي تكون شوية عجينه ثقيلة ماهوش راح يمشي لك، donc استعملت هاد la spatule، خلطتها غير شويه، من بعد كملت كلش بيديا bien sûr كيما راكم تشوفوا هنايا، حتى تولي لك عجينه بزاف طريه. لازم تكون طرية، voilà، ما تكونش يابسة. هنا كيما راكم تشوفوا العجينة تاعنا راهي واجده. واش رايح نزيد لها؟ نزيد لها واحد 50 غرام تاع شيكولا، هذه Ambassadeur مليحه، ننصحكم تستعملوها بزاف بنينه. تحبوا ديروا chocolat noir كيما حبيتو، يا chocolat noir ما عنديش، وكان عندي noir راني درتها باش تشوفوا هذوك الحبيبات تاع شيكولا يكونوا باينين فيها، صدقوني تجيكم بزاف هايلة. Voilà، هاي العجينة تاعنا كيفاش ولات. دوكا نروحو نستعملو الحبات، يعني الحبات انا وزنتهم على 30 غرام هكذا باش يجوك على حبه ويجوك شابين. Donc 30 غرام بهاد العجينة خرجوا لي 22 حبه. Voilà، من بعد نحطوهم في هاد السنيوه اللي راح نطيبو فيها، نديرو لها ال papier bien sûr، ما نحطوهاش carrément direct في السنيوه هكذاك باش تقدروا تنحوهم facilement. Voilà، نكملوها هكذا، نعجنوهم على حبه، ومن بعدك نحطوهم يطيبوا. الطياب تاعهم كيفاش؟ واش ديروا؟ تشعلوا عليهم من الفوق، تحطوا سنيوه من تحت. دوك تشوفوا كي نحط سنيوه انا في الفرن، نحطها من تحت ونشعل عليها غير من الفوق. Voilà، تحبسوا عليهم هكذا غير بيديكم شوية برك، parce que علاش؟ Déjà في الطياب راحين يزيدوا يتحلوا شوية، فهمتوا؟ ما مش راح يقعدوا هكذا على حالهم. Voilà، كيما راكم تشوفوا شعلت عليهم غير من الفوق برك، هذا ما كان. غير تشوفوهم نشقوا كيما راكم تشوفوا هنايا راهم مشقوقين، نحوهم من الفرن، طلعوهم شوية الفوق، شعلوا عليهم من تحت، على 150 درجة لمدة 4 دقائق برك. كيما راكم تشوفوا هنايا المشقوق تاعنا راه واجد، وصدقوني البنة تاعو ما شاء الله يجوك بزاف هايلين. هو كيفاش تلقاوه طري، خلوه واحد 5 دقائق 10 دقائق يبرد، ومن بعد bien sûr راح يشدوا رواحتهم، ماهمش راح يقعدوا طرايا بزاف. Voilà، الحلوة تاعنا راهي واجدة، ان شاء الله تكون عجبتكم، وماذا بيا تبارطاجيوها مع احبابكم. وتاني كاينه حاجة، الناس اللي قاعدة في الدار تقدر ديرها من مشروع. خوتي ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، ما تنساوش تابونيو على القنوات فضلا وليس امرا. سلام.